السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. رانا نجبدو في les convicts américains. C'est un poisson agressif. بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. الله يبارك، ما شاء الله. Bon، كي تجبدو convict خوتي، تستعملو نفس الماء اللي في الحوض خوتي، هكذا نفس الماء تاع الحوض تستعملوه للأسماك الصغيرة هذيا وتخلوهم باش يعاودو يولدو. بسم الله ما شاء الله، هام ليكم. ما تغيروش درجة الحرارة وما تغيرش الماء. الله يبارك ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، جبدنا 50 pièces. ربي يبارك لنا ولكم إخواني الكرام. Convict الأمريكي تصل نسبة الولادة تاعهم خوتي لل200، يعني لل200 حبة، وقادرة تفوت إلا كانوا يعني خادمين من الأول. شوية دعم خوتي، ربي يحفظكم إن شاء الله. La couple هذه راح تعاود تولد، c'est pour ça رانا نحيولها في ولادها ال maximum. شو مازالو، الله يبارك مازالو. وشنو يلزم نحوهم غير بالعقل. نستعملو نفس la température، نفس درجة الحرارة. راك تشوفو درجة الحرارة وين راهي، في 27 28. هذه درجة خوتي تاع الولادة اللي يستعملوها في تفريخ سمكة ال convict الأمريكي اللي هي c'est un poisson agressif. إخواني الكرام، شوية دعم خوتي، دمتم والسلام عليكم. ربي يرزق الجميع إن شاء الله.